السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في حلقة أخرى اللي غنديرو فيها إن شاء الله آخر تمرين في الدوال الأصلية والتكامل، واللي هو واحد التمرين شامل جدا اللي فيه الدالة، دراسة الدالة والمكاملة الأجزاء وحساب مساحات الحيز. دونك إلا كنتي أول مرة كتفرج فيا ما تنساش دير أبوني وفعل زر الجرس باش يوصلك جميع الدروس والتمارين، وإلا عجبك الفيديو ما تنساش دير لنا شي جيم. دونك نبداو على تبارك الله بالتمرين رقم 4. لتكون الدالة اف العدد ديال المعرفة على ار بما يلي. دونك عندنا واحد الدالة اف دو اكس كتساوي اكس ناقص جوج ليكسبونونسيال اكس زائد واحد. اولا قال لي احسب لا ليميت بلوس لانفيني ديال اف دو اكس ثم لا ليميت بلوس لانفيني ديال اف دو اكس على اكس. نبداو على بركة الله. دونك اولا نكتبو الدالة ديالي اف دو اكس شنو كتساوي اكس ناقص جوج عامل ليكسبونونسيال اكس زائد واحد. اولا شنو قال لي احسب لا ليميت بلوس لانفيني، يلا نحسبوها. لا ليميت بلوس لانفيني ديال اف دو اكس اشنو كتساوي؟ هي لا ليميت بلوس لانفيني ديال اش اكس ناقص جوج ليكسبونونسيال اكس زائد واحد. دونك نبداو بالحساب على بركة الله. اكس إلا عوضناه في بلوس لانفيني شنو غتعطيني؟ بلوس لانفيني. ليكسبونونسيال اكس إلا عوضناه في بلوس لانفيني شنو غتعطيني؟ بلوس لانفيني. اذا هنايا عندنا واحد القوس، اذا بلوس لانفيني نقصنا منه جوج بقاش بلوس لانفيني، بيناتهم هنا الضرب بلوس لانفيني نضرب في بلوس لانفيني بلوس لانفيني زدنا على واحد هي بلوس لانفيني. دونك شنو غنشوف ديال لا ليميت بلوس لانفيني بلوس لانفيني. علاش؟ لان نديرو التعليل ديالي لا ليميت بلوس لانفيني ديال اكس ناقص جوج عطاتني بلوس لانفيني، ولا ليميت بلوس لانفيني ديال ليكسبونونسيال اكس هو عطاني بلوس لانفيني، واللي درنا ليهم الضرب بيناتهم غادي نلقاو بلوس لانفيني. دونك هذه هي الاولى. دونك الثانيه اللي نحسب لا ليميت بلوس لانفيني ديال اف دو اكس مقسوم على اكس. منين كنشوف هذه الدراري شنو كتعني لي اف دو اكس على اكس؟ هذه كتعني لي الفروع اللا نهائيه. الفروع لا نهائيه شنو كتعني اف دو اكس على اكس؟ الفروع لا نهائيه. دونك كتساوي هذه لا ليميت بلوس لانفيني ديال اش؟ ديال اكس ناقص جوج ليكسبونونسيال اكس زائد واحد مقسومه على اكس. فاهمين الدراري؟ دونك هذه قبيله حسبنا لا ليميت ديالها اش عطاتني بلوس لانفيني. لا ليميت ديالها هي هذه، وهذه اللي عوضنا اكس بلوس لانفيني شنو عطيني؟ بلوس لانفيني. ولانفيني على لانفيني شنو هي؟ فورم انديتيرميني. دونك شنو خاصني ندير الدراري؟ خرج لي فورم انديتيرميني قلتها لكم، يا اما نشرو يا اما نعملو. وإلا كان عندي شي كسر ما من الاحسن تحاولوا تهرسوا هاد الكسره من الوسط، من الاحسن نحاولوا نهرسوه. دونك شنو غتولي عندي الدراري؟ يلا لا ليميت بلوس لانفيني ديال اش؟ اكس ولا اف دو اكس على اكس شنو كتساوي؟ هي لا ليميت بلوس لانفيني ديال اش؟ اكس ناقص جوج ليكسبونونسيال اكس مقسومه على اكس زائد واحد مقسومه على اكس. هي بدات كتبان الدراري اشنو كتساوي. مازال هذه الا عوضنا عاوتاني هنا بلوس لانفيني وهنا بلوس لانفيني وهنا بلوس لانفيني عطينا لانفيني. مشكله اشنو بيناتهم هنا الدراري؟ بيناتهم الضرب. انا كنعرف واحد العلاقه. شنو هي العلاقه اللي كنعرف ان لا ليميت بلوس لانفيني ديال ليكسبونونسيال اكس على اكس كتساوي بلوس لانفيني عندما اكس تساوي الى بلوس لانفيني. فاهمين؟ دونك هنا عندنا الضرب. هاد اكس نحطها فين ما بغيتش، ما كاينش المشكل. دونك شنو غتولي عندي؟ هي لا ليميت بلوس لانفيني ديال اش؟ ديال اكس ناقص جوج مضروبه فاش؟ هاد اكس نحطها في ليكسبونونسيال اكس على اكس زائد واحد على اكس. فاهمين الدراري؟ دونك بقى لي دابا غير الحساب نعوض. دونك هادي شنو غتعطيني الدراري؟ بلوس لانفيني. فاهمين؟ داخل القوس غيعطيني بلوس لانفيني ناقص جوج بلوس لانفيني مضروبه اشنو هي لا ليميت بلوس لانفيني ديال ليكسبونونسيال اكس على اكس؟ شنو غتعطيني حتى هي؟ بلوس لانفيني. وإلا عوضنا اكس بلانفيني شنو غتعطيني؟ واحد على لانفيني هي شحال؟ زيرو. اذا بلوس لانفيني مضروب في بلوس لانفيني الدراري هي شحال؟ بلوس لانفيني. وواحد على لانفيني هي زيرو. دونك بلوس لانفيني زدنا عليها زيرو راه هي بلوس لانفيني. وما نساوش دائما التعليل، لان التعليل ديالي ما ننساش لا ليميت بلوس لانفيني ديال اكس ناقص جوج عطاتني بلوس لانفيني. هاي الاولى. ولا ليميت بلوس لانفيني ديال ليكسبونونسيال اكس على اكس هي عطاتني بلوس لانفيني. ولا ليميت الثالثه اللي بقات ليا بلوس لانفيني ديال واحد على اكس اللي هي واحد على لانفيني اللي هي زيرو. نتمنى يكون هذا الشيء مفهوم. دونك من بعد اش قال لي الدراري؟ قال لي ثاني ثم عطيت التاويل الهندسي. يلا الدراري نعطيو التاويل الهندسي. التاويل الهندسي
اشنو لقينا حنايا الدراري؟ بما ان ماذا لا ليميت بلوس لانفيني ديال اف دو اكس على اكس شنو عطاتني بلوس لانفيني. بما ان لا ليميت بلوس لانفيني ديال اف دو اكس على اكس عطاتني لانفيني، اشنو كنقول؟ اف يقبل فرع الجميع اتجاهه محور الأراتيب بجوار ماذا؟ هو الجوار هو هذا بجوار بلوس لانفيني. نتمنى يكون هادشي مفهوم. ثانيا قال لي يا سيدي احسب لا ليميت موا لانفيني، ولا قال لك تحقق ان لا ليميت موا لانفيني ديال اف دو اكس كتساوي واحد، وقال لك اعطي التاويل الهندسي. اذا نحسبوها الدراري، لا ليميت موا لانفيني ديال اف دو اكس شحال كتساوي؟ هي لا ليميت موا لانفيني ديال اش؟ ديال اكس ناقص جوج ليكسبونسيال اكس زائد واحد. فاهمين الدراري ان شاء الله؟ دونك نعوضوا الدراري هذه شنو عطيني لا ليميت ديالها؟ موا لانفيني قسنا منها جوج هي موا لانفيني مضروبه في الاكسبونسيال اكس. اذا لا ليميت موا لانفيني ديال الاكسبونسيال اكس عطيني زيرو، فاهمين؟ وزيرو زائد واحد. اذا شنو عطينا الدراري هذه؟ لانفيني فوا زيرو شنو هي هذه؟ فور انديتيرميني، ما كاينش لانفيني فوا زيرو، ملتيبليكاسيون زيرو. دونك شنو خاصني ندير الدراري؟ ساهله هذه معمله، شنو غندير لها؟ النشر. اذا شنو كتساوي الدراري هذه؟ لا ليميت بلوس لانفيني ديال اف دو موا لانفيني عفوا ديال اف دو اكس شنو كتساوي؟ هي لا ليميت موا لانفيني ديال اش؟ يلا نحاولوا ننشروا. اكس نضرب في الاكسبونسيال هي اكس ليكسبونسيال اكس ناقص جوج ليكسبونسيال هي ناقص جوج ليكسبونسيال اكس زائد واحد. فاهمين؟ اذا نحاولوا دابا نعوضوا الدراري. عندنا واحد العلاقات كنعرفوهم. شنو هما العلاقات اللي كنعرفوا؟ ان لا ليميت تذكير موا لانفيني ديال اكس ليكسبونسيال اكس كتساوي زيرو واخا يكون هنا الاس ان، بشرط ان ان تكون كبر من واحد. فاهمين الدراري؟ يلا شنو كتساوي دابا هذا الدراري؟ لا ليميت ديالها شحال كتساوي؟ هذه زيرو. ولا ليميت موا لانفيني ديال الاكسبونسيال اكس كتساوي زيرو. زيرو في جوج هي شحال؟ زيرو. دونك هادشي كامل مشى ليا. شنو بقات ليا في الاخير؟ بقات ليا واحد، لان التعليل ما نساوش الدراري التعليل، لان لا ليميت في موا لانفيني ديال اكس ليكسبونسيال اكس اشنو كتساوي؟ زيرو. ولا ليميت في موا لانفيني ديال جوج في ليكسبونسيال اكس راه هي جوج مضروبه في زيرو اللي هي زيرو. مفاهمين الدراري؟ نتمنى تكون مفهومه. قال لي من بعد عطيني التاويل الهندسي. اذا لا ليميت عند لانفيني عطاتني عدد غالبا في الاكسبونسيال كيكون مقارب افقي. مفاهمين الدراري؟ دونك نبقى عاقل الفروع اللانهائيه راه هما اللي غادي يخرجوني وهما اللي غيعطيوني الحل. فاهمين؟ دونك بما ان لا ليميت في موا لانفيني ديال اف دو اكس اش كتساوي واحد، فان اف يقبل مقارب افقي معادلته اشنو كتساوي؟ معادلته y كتساوي واحد بجوار دائما الجوار شنو هو؟ موا لانفيني في هذه الحاله هذه. فاهمين؟ دونك ندوز دابا سيدي ثالثا سيدي قال لك ادرس الوضع النسبي للمستقيم اف مع المستقيم y كتساوي دلتا. يلا قال لي يا سيدي الوضع النسبي بين ماذا وماذا؟ بين اف ودلتا. شنو هي دلتا؟ اللي هي ايكغا كتساوي واحد. يلا الا بغينا الوضع النسبي الدراري عنده علاقه الوضع النسبي. شنو هو الوضع النسبي؟ الوضع النسبي هو اف دو اكس ناقص ايكغا. شنو كتساوي اف دو اكس ناقص ايكغا الدراري؟ يلا نديروها. اف دو اكس هي اكس ناقص جوج ليكسبونسيال جوج اكس زائد واحد ناقص ايكغا. شنو كتساوي ايكغا الدراري؟ هي واحد. مشات لي هنا واحد مع ناقص واحد. شنو بقات لي الدراري؟ اف دو اكس ناقص ايكغا اشنو كتساوي؟ هي اكس ناقص جوج ليكسبونسيال اكس. فاهمين؟ بغينا نديرو ليها الدراسه. اشنو خاصنا نديرو؟ خاصنا لدراسه الوضع النسبي ووضع جدول الوضع النسبي. شنو خاصنا نديرو اف دو اكس ناقص ايكغا كتساوي زيرو. اشنو هي اف دو اكس ناقص ايكغا الدراري؟ راه هي اكس ناقص جوج ليكسبونسيال. هاي اكس ناقص جوج ليكسبونسيال اكس شنو كتساوي زيرو. اشنو بيناتهم هنا الدراري؟ ضرب. الا كان بيناتهم الضرب شنو كيعني هادشي؟ كيعني ان اكس ناقص جوج كتساوي صفر او الاكسبونسيال اكس كتساوي صفر. هذه لا يمكن هذه ما عندهاش حل. هذه علاش؟ حيت الاكسبونسيال دائما اكبر قطعا من صفر. شنو بقات لي هنايا؟ اكس كتساوي جوج. فاهمين الدراري؟ هادو هما الحلول. ودابا يمكن لينا نديرو الوضع النسبي او جدول الوضع النسبي ديالي. يلا
اذا هنا كنديروا اكس، هنايا شنو كنديروا الدراري؟ الحاجه اللي درنا لها زيرو هي اف دو اكس ناقص يكغيك، وهنا كنديروا الوضع النسبي. مفاهمين لسه اف؟ مفاهمين؟ اشنو هي اولا مجموعه التعريف؟ مجموعه التعريف قال لي ان اف معرف على اغ، اذا شنو هي اغ؟ هي مجموعه التعريف من موال لانفين حتى البلوس لانفين. اشنو هما الحلول الدراري؟ هما جوج. مفاهمين؟ اذا دابا خاصنا الاشاره ديال اف دو اكس ناقص يكغيك، الاشاره دائما هنا كنديروا اشاره ا، وهنايا عكس اشاره ا. مفاهمين؟ اذا نمشيو دابا ليكسبونونسيال. شوفوا معايا الدراري، ليكسبونونسيال الدراري كيفاش داير دائما؟ كيفاش داير؟ ها هي اف دو اكس ناقص يكغيك، ليكسبونونسيال دائما موجب ما غيأثرش عليه، دونك ندرجو. اذا الا قلت لك شنو هي الاشاره ديال اف دو اكس ناقص يكغيك، اش تقول لي؟ هي اشاره اكس ناقص جوج. الا كانت الدراري هذه سالبه حتى هذه سالبه، علاش؟ حيت السالب في الموجب شنو غيعطيني؟ سالب. والا كانت الدراري هذه موجبه، الموجب في الموجب شنو غيعطيني؟ موجب. اذا الاشاره ديال هذه كامله هي الاكس ناقص جوج. اذا هنا كنديروا اشاره شنو هو؟ هو العدد اللي مضروب في اكس. فاش نضرب اكس؟ اكس راه مضروبه في واحد الدراري، اكس مضروبه في واحد، اذا اشاره واحد كيفاش دايره؟ موجبه، وهنايا سالبه. مفاهمين؟ هنايا شنو غنقولوا؟ اف تحت المستقيم دلتا اللي هو يكغيك، وهنايا اف فوق دلتا، وهنايا نقطه التقاطع. ديالاش نقطة التقاطع الدراري؟ نقطة التقاطع ديالاش؟ ديال السقف مع المستقيم دلتا. إذا شنو غنديرو الدراري هنايا؟ شنو هي نقطة التقاطع؟ راه هي جوج والصورة ديال جوج. نحاولو الدراري نحسبو الصورة ديال جوج. إذا اف ديال جوج الدراري شحال كتساوي؟ اف ديال جوج نمشيو نعوضو تو سامبلومون، هي جوج ناقص جوج ليكسبونونسيال جوج زائد واحد. اذا جوج ناقص جوج هي زيرو، زيرو في شي حاجه مشات ليا كامله، شنو بقات ليا في الاخير؟ واحد. اذا هذه هي نقطه التقاطع الدراري، نتمنى تكون مفهومه. نقطه التقاطع اف والمستقيم دلتا هي جوج واحد، اللي هي هذه جوج واحد. نتمنى تكون مفهومه. رابعا الف، قال لك اسيدي تحقق ان اف بريم، تحقق ان اف بريم دو اكس اش كتساوي؟ كتساوي هي اكس ناقص واحد ليكسبونونسيال اكس. اذا نحاولوا ندير نحسبوها. يلا اف بريم دو اكس شحال كتساوي الدراري؟ اذا اف بريم دو اكس راه هي اكس ناقص جوج ليكسبونونسيال اكس زائد واحد كامله بريم. اشنو بيناتهم هنايا؟ زائد. اذا شنو غتولي عندي الدراري؟ هي اكس ناقص جوج ليكسبونونسيال اكس بريم زائد واحد بريم. فاهمين الدراري؟ اذا شنو الدراري كتساوي اف بريم دو اكس؟ اذا هنايا بيناتهم الضرب. الا كان بيناتهم الضرب كنديروا يو فوا في، وعندها علاقه اللي هي شنو هي؟ اكس ناقص جوج بريم ليكسبونونسيال اكس زائد دابا هذه الاشتقاق ديالها اكسبونونسيال اكس بريم عامل اكس ناقص جوج زائد واحد بريم اللي هي شحال؟ زيرو. دونك كتساوي الدراري اف بريم دو اكس. اذا جوج بريم هي زيرو، اكس بريم هي شحال؟ واحد مضروبه في ليكسبونونسيال اكس زائد الاشتقاق ديال ليكسبونونسيال اكس راه هو نفسه عامل ل اكس ناقص جوج. نحاولوا نشروها الدراري. اذا واحد في ليكسبونونسيال هو ليكسبونونسيال زائد اكس في ليكسبونونسيال اكس هي اكس ليكسبونونسيال اكس ناقص جوج ليكسبونونسيال راه هي جوج في ليكسبونونسيال. فاهمين؟ دونك نحاولوا نجيبوا هذه الاولى، ها هي اكس ليكسبونونسيال اكس ليكسبونونسيال اكس ناقص جوج ليكسبونونسيال اكس. اذا شنو عطيني هذه؟ هي ناقص ليكسبونونسيال اكس. يعني عندنا ليكسبونونسيال كتعاود جوج مرات، نحاول نعمل بها. دونك اش غتعطينا الدراري؟ راه هي اكس ناقص واحد عامل ليكسبونونسيال اكس. فاهمين الدراري؟ نتمنى هادشي يكون مفهوم. قال لي يا سيدي باء اعطي جدول التغيرات. الا بغينا الدراري نعطيو جدول التغيرات ضروري شنو خاصني؟ ضروري مؤكد خاصني ندير اف بريم كتساوي صفر. يلا لنضع جدول التغيرات. يلا قبل شنو خاصني ندير الدراري؟ خاصني ندير اف بريم دو اكس شنو كتساوي زيرو. اشنو كتعني هذه الدراري؟ ان اكس ناقص واحد ليكسبونونسيال اكس كتساوي صفر. شنو بيناتهم عاوتاني؟ ضرب. يعني اكس ناقص واحد كتساوي صفر او ليكسبونونسيال اكس كتساوي صفر. هذه مالها لا يمكن مابقاش نديرها كاع. اذا شنو بقات لي؟ اكس كتساوي واحد. بقى لي دابا غير رسم جدول التغيرات. اذا الدراري شنو كنديروا هنا في جدول التغيرات؟ كنديروا هنا اكس وهنايا اف بريم ديال المشتقه وهنا الداله اف. اذا هنا كنديروا دي دو اف. شنو هي دي دو اف؟ من موال لانفيني حتى بلوس لانفيني. فاهمين؟ زيد هنا كنديروا الحلول. شنو هو الحلول اللي خرجوا ليا؟ واحد.
فاهمين الدراري؟ اذا هنا عاوتاني كنديروا اشارات عكس اشارات شنو؟ اشاره اف بريم. هاي اشاره اف بريم عاوتاني هي هذه الدراري، هاي اف بريم. فاهمين؟ ليكسبونونسيال كيفاش داير؟ موجب، يعني موجب ما كيأثرش عليا. اشنو بقات لي الدراري؟ بقات لي اكس ناقص واحد، هذه موجب غطيها. اذا فين دابا اللي غندير هنايا؟ فين اشارات هو العدد اللي مضروب في اكس، العدد اللي مضروب في اكس. شنو هو العدد اللي مضروب في اكس الدراري؟ هو واحد. اذا هنا الاشاره ديالو موجب وهنايا الاشاره ديالو سالبه. ونحاولوا الدراري نديروا هنايا ان الداله كيفاش كتكون تناقصيه وهنايا الداله تزايديه. وهنا نحسبوا الدراري لا ليميت في موال انفيني شحال لقيناها؟ لقيناها كتساوي واحد. ولا ليميت في بلوس لانفيني شحال لقيناها؟ بلوس لانفيني. فاهمين؟ واف ديال واحد شحال كتساوي؟ اف ديال واحد نحاولوا الدراري نحسبوها. اف ديال واحد اش كتساوي؟ هي واحد ناقص جوج ليكسبونونسيال ديال واحد زائد واحد. اذا شحال كتساوي الدراري؟ هادي راه هي ناقص ليكسبونونسيال زائد واحد. اذا هنا اش كتساوي؟ ناقص ليكسبونونسيال زائد واحد. نتمنى يكون هادشي مفهوم. خامسا دوز السؤال الخامس. قال لك سيدي حدد نقطة تقاطع المنحنى مع محور الأراتيب. تقاطع المنحنى مع محور الأراتيب. إذا شنو هو تقاطع المنحنى مع محور الأراتيب؟ يعني خاصنا نحسبوا اف ديال زيرو تو سامبلومون. حسب لي اف ديال زيرو اشنو كتساوي؟ اكس كتساوي زيرو. اذا شنو كتساوي الدراري؟ اذا هي زيرو ناقص جوج ليكسبونونسيال ديال زيرو زائد واحد. فاهمين؟ اذا اش كتساوي هذه الدراري؟ زيرو ناقص جوج هي ناقص جوج مضروبه اكسبونونسيال اس زيرو هي واحد زائد واحد. اذا اف ديال زيرو شنو كتساوي الدراري؟ جوج ناقص واحد هي ناقص جوج زائد واحد اللي هي ناقص واحد. اذا النقطه اللي كيتقاطع فيها المنحنى مع محور الاراتيب شنو هي؟ راه هي زيرو ناقص واحد. زيرو ناقص واحد. فاهمين؟ ندوزو السؤال سادسا. قالك سيدي ارسم المنحنى سي اف في معلم متعامد ممنظم وناخذو ان واحد القياس كتساوي 1 سنتيمتر. نبداو على بركة الله. دونك نرسموا الدراري المنحنى سي اف. دونك نبداو على بركه الله. اول حاجه الدراري شنو قلت لكم هذيك النهار؟ قلت لكم كنبداو بالمقاربات العموديه او الافقيه. واش ديجا انا عندي شي مقارب عمودي او افقي؟ نعم عندي مقارب افقي بجوار منفي. معادلته كتساوي ايكغيك كتساوي واحد. يلا نمشيو الدراري. ايكغيك كتساوي واحد. ها هي ايكغيك كتساوي واحد. وكنديروا واحد المقارب افقي بجوار موال لانفيني. ها هو بجوار موال لانفيني. هذا هو الجوار ديال موال لانفيني. فاهمين؟ فاهمين؟ دونك اسيدو الدراري اذا هذا ايكغيك كتساوي واحد. فاهمين؟ من بعد اشنو قال لي عاوتاني؟ كاينين شي مقاربات مائله؟ لا ما كاينينش عندنا مقاربات مائله. دابا نديروا النقط الدراري اللي عندنا. يلا شحال من نقطه عندنا؟ يلا اول حاجه شنو عندنا؟ عندنا نقطة التقاطع. شنو النقطة اللي كيتقاطعوا فيها؟ النقطة اللي كيتقاطعوا فيها المنحنى مع المستقيم دلتا اللي هو جوج واحد. هاي النقطة ديال التقاطع. زيد شنو قال لي عاوتاني؟ النقطة ديال المماس اللي عندي فيها هنا المماس. نسيت المماس. النقطة اللي فيها المماس هي واحد ناقص واحد زائد واحد اللي هي ها واحد. اكس كتساوي واحد. ايكغيك كتساوي هي ناقص 1.7. إلا حسبتو هاد ناقص اكسبونونسيال زائد واحد غتعطيكم ناقص 1.7. فاهمين؟ فهاد النقطة شنو عندي؟ عندي واحد المماس. مماس أفقي. فاهمين الدراري؟ من بعد عندنا شي نقط اخرين. واش عندنا نقطه التقاطع؟ عندنا واحد النقطه ديالاش نقطه التقاطع السي اف مع محور الاراتيب. فين كيتقاطع السي اف مع محور الاراتيب الدراري؟ كيتقاطع في النقطه 0 ناقص 1. هاي النقطه 0 ناقص 1. فاهمين؟ اذا المستقيم ديالي غيدوز من هادو كاملين. مزيان نرسموا دابا المنحنى السي اف. اول حاجه عطينا الاحداثيات. موال انفيني هو الجوار ديال موال انفيني مني غيجي من واحد. اذا موال انفيني اكس هاي موال انفيني هادي غيجي من واحد. دائما كنمشيو قراب من المقارب. فاهمين؟ واحد ناقص الاكسبونونسيال هاي درناها. بقات لي بلوس لانفيني بلوس لانفيني. ها هو الجوار ديال بلوس لانفيني فين غيمشي بلوس لانفيني. فاهمين؟ وشنو عندي؟ واش فرض سميت تجمع الاراتيب والافاصيل. عندي اراتيب يعني هو هذا.
فاهمين الدراري؟ ما بقى لي دابا غير نلصق المنحنى ديالي وشنو غيولي الدراري. اذا عندنا مقارب، ها هو مقارب، ومني غيدوز خاصو يدوز من هاد البلاصه هادي. اذا وخاصو يمشي حتى المماس ديالي. فاهمين؟ هاي بحال هكا حتى المماس ديالي بحال هكا، هو جا من واحد حتى المماس ديالي حتى لهنا، ومن المماس وين غيمشي لبلوس انفين. يلاه الدراري تبعوا بلوس انفين وخاصو يدوز من هاد النقطه هادي. يلاه وعندنا فرع الجميع اتجاه محور الاراتيب إيكغيك. فاهمين؟ وهذا هو السقف ديالي، وهذا هو المنحنى السقف. ندوزو للسؤال رقم 7. سابعا قال لك باستعمال المكاملة بالأجزاء احسب التكامل التالي. المكاملة بالأجزاء، وشنو قال لي يحسب؟ قال لي يحسب التكامل من 0 حتى لواحد ديالاش؟ التكامل من 0 لواحد ديال إكس ناقص جوج لإكسبونسيال إكس دي دو إكس. إذا عندي هادو دوال اعتيادية ما عنديش شي علاقة بيناتهم، يعني ماشي الاشتقاق ديال هاد الفوقاني ما كاينش هنايا. شنو بيناتهم؟ الضرب. إلا قال لي استعمال المكاملة بالأجزاء يعني خاصني نخدم بالمكاملة بالأجزاء. إذا شنو كتقول لي الدراري المكاملة بالأجزاء؟ خاصني نكتب واحد الجملة ضروري. شنو هي الجملة اللي كنكتب؟ بيس. وإلا كتبنا هاد البيس الدراري شنو خاصنا نزيدو؟ خاصنا نزيدو واحد لو شيما. كنديرو هنا او وهنايا او بريم، هنايا في بريم وهنايا في. فاهمين؟ اشنو عندي دابا الدراري؟ عندي حدوديه بولينوم وعندي ليكسبونونسيال نقلب عليهم. دونك نكملوا الدراري. دونك شنو عندنا الدراري ديالنا حنا هنا؟ عندنا بولينوم واكسبونونسيال، نحاولوا نقلبوا عليهم الدراري. دونك عندنا بولينوم اكسبونونسيال، بولينوم مع الحدوديات. دونك البولينوم هي كنسبق الاولى هنايا، بولينوم هي اللي كتكون هنايا، وهنايا كتكون ليكسبونونسيال. ديما كنسبق الاول اللي عندي هنا في السطر دائما. دونك شنو هي الاولى؟ هي اكس ناقص جوج، الاول اللي عندي هنايا ماشي هنايا، الاول اللي عندي هنا. وشنو هي الثانيه؟ هي ليكسبونونسيال، ها هي ليكسبونونسيال اكس، نجي نحطها هنا. دونك هنايا نديرو الاشتقاق. شنو الاشتقاق ديال هذه؟ هو واحد. شنو هو الدال الاصلي ديال ليكسبونونسيال اكس؟ راه هي نفس ليكسبونونسيال اكس، وهنايا نحيدو في بريم ما محتاجهاش. اذا شنو كتساوي الدراري دابا؟ هذه الانتغرال من 0 حتى لواحد ديال اكس ناقص جوج ليكسبونونسيال اكس دي دو اكس. شنو كتساوي؟ اذا هي او فوا في، كنديرو معقوفه كنديرو فيها او فوا في مناش من 0 لواحد ناقص الانتغرال من 0 حتى لواحد ديال او بريم فوا في اللي هي واحد في ليكسبونونسيال اللي هي ليكسبونونسيال اكس دي دو اكس. وهذه داله اعتياديه ساهل التكامل ديالها. دونك اش كتساوي الدراري؟ هي اكس ناقص جوج ليكسبونونسيال اكس من 0 حتى لواحد ناقص هذه التكامل ديالها راه هو نفسه مناش من 0 حتى لواحد. دونك شحال كتساوي الدراري التكامل ديالها؟ اذا نحاولوا نعوضوا الدراري، نعوضوا الاكس المره الاولى بواحد والمره الثانيه بزيرو. دونك اش غتولي عندي؟ هي واحد ناقص جوج ليكسبونونسيال أس واحد ناقص، نعوض دابا إكس المرة الثانية بزيرو، زيرو ناقص جوج ليكسبونونسيال ديال زيرو ناقص، اجي دابا ندير نعوضو هنايا ليكسبونونسيال ديال واحد ناقص ليكسبونونسيال ديال زيرو. فاهمين الدراري؟ اذا نحاولوا الدراري نكملوها. اذا واحد ناقص جوج اللي هي شحال؟ ناقص واحد في ليكسبونونسيال ديال واحد راه هي ناقص ليكسبونونسيال ناقص، اجي نشوفوا هنايا زيرو ناقص جوج هي ناقص جوج، ليكسبونونسيال ديال زيرو هو واحد، ناقص جوج في واحد راه هي واحد. فاهمين؟ زيد ناقص، اجي نشوفوا هنا ليكسبونونسيال اس واحد راه هو ليكسبونونسيال، زيد هنايا ناقص ليكسبونونسيال اس زيرو هي ناقص واحد. دونك نكملوا الدراري. اذا هنايا نحيدوا الاقواس، هنا قدامها والو نخليوها ناقص اكسبونونسيال ناقص واحد، هنايا ناقص قدام ما تلقاوش غتولي ناقص اكسبونونسيال زائد واحد، مشات ليا واحد مع ناقص واحد شنو بقات ليا؟ ناقص جوج ليكسبونونسيال. فاهمين؟ وهذا راه هو التكامل من صفر حتى لواحد ديالاش اكس ناقص جوج ليكسبونونسيال اكس دي دو اكس. نتمنى تكون بانت. فاهمين الدراري؟ اذا ندوزو الدراري للسؤال باء، هذا سابعا الف باء. قال لك سيدي مساحة الحيز، لنحسب مساحة الحيز. يلا اش قال لي دابا؟ هو قال لك حساب مساحة الحيز المحصور بين السقف، بعد عطاني السقف ومحور الافاصيل، مزيان، والمستقيمين اكس كتساوي زيرو، اكس كتساوي زيرو و اكس كتساوي واحد. فاهمين الدراري؟ يلا نرسموهم. اول حاجه عطاني جوج مستقيمين، شنو هما المستقيمين؟ اكس كتساوي زيرو كنرسم مستقيمات عموديه، ها الاول اكس كتساوي زيرو و اكس كتساوي واحد، ها الثاني.
زيد شنو بقى مازال؟ ومنحنى السقف، ها هو المنحنى السقف اللي بيناتهم. ومحور الافاصيل، ها هو محور الافاصيل. دونك هو دابا شنو هي المساحه اللي بغا؟ المساحه اللي بغا هي هذه. دونك هذه هي المساحه اللي بغاها الدراري. يلا نحسبوا الدراري المساحه. اذا شنو كتساوي الدراري لا سيرفاس؟ اذا لا سيرفاس تو سامبلومون راه هي التكامل مناش من صفر لواحد، ديما كنبداو بالصغير من صفر لواحد ديالاش. اولا عندي السقف ومحور الافاصيل. يعني السقف فين كاين؟ السقف واش كاين فوق محور الافاصيل ولا تحت محور الافاصيل؟ كاين تحت محور الافاصيل. اذا شنو خاصنا نديرو؟ ناقص اف دو اكس. اذا اف الا كانت تحت محور الافاصيل كتكون سالبه. اشنو خاصنا نزيدوها باش تولي موجبه؟ كنزيدوها ناقص عاوتاني باش تولي موجبه، حيت المساحه دائما كتكون موجبه. مفاهمين؟ اذا دي دو اكس فاش نضرب هادشي كامل الدراري في واحد القياس راه هي اي مضروبه في الجي، راه كاين عندنا في المعطيات. مفاهمين الدراري ولا لا؟ يلا نديرو الحساب ديالنا. يلا اذا اش كتساوي الدراري لا سيرفاس؟ لا سيرفاس راه هي الانتيغرال من زيرو نخرجوا ناقص لبرا. ها هي ناقص من زيرو حتى لواحد ديالاش اف دو اكس دي دو اكس. فاش نضروبها دائما في وحده القياس. شنو هي وحده القياس؟ هي اي مضروبه في الجي. يلا شنو كتساوي الدراري؟ اذا هي ناقص الانتيغرال من صفر حتى لواحد ديالاش اف دو اكس معروفه راه هي اكس ناقص جوج ليكسبونونسيال اكس دي دو اكس زيد مضروبه فاش في وحده القياس اللي هي اي مضروبه في الجي. هنايا نسيت واحد زائد واحد. فاهمين؟ دونك هنايا شنو بيناتهم الدراري؟ زائد. الا كانت بيناتهم الدراري زائد نقسم عليهم التكامل. دونك شنو ولي لا سيرفاس الدراري كتساوي؟ اذا نقسم عليهم التكامل. ها ناقص ديال يلا قسم عليهم التكامل. هي التكامل من صفر حتى لواحد ديالاش ديال اكس ناقص جوج ليكسبونونسيال اكس دي دو اكس. ها الاولى زائد ها هي التكامل عاوتاني من صفر حتى لواحد ديالاش ديال واحد دي دو اكس. فاش نضربها كامله في اي فوا جي عطانا اي جي هي 1 سنتيمتر اللي هي هذه كتساوي 1 سنتيمتر مضروبه في 1 سنتيمتر. مفاهمين الدراري ولا لا؟ اذا هذه الدراري واش ديجا حسبناها ولا ما حسبناهاش؟ هذه وي ديجا حسبناها. هي الدراري اللي كنتو باقيين عاقلين عليها حسبناها في السؤال اللي قبل. هاي الانتيغرال من صفر لواحد ديال اكس ناقص جوج ليكسبونونسيال اكس. هاي اكس ناقص جوج ليكسبونونسيال اكس. اذا هذه شحال كتساوي الدراري؟ ديجا حسبناها هي ناقص جوج ليكسبونونسيال ديجا حسبناها. دونك اش كتساوي الدراري لا سيرفاس؟ راه هي ناقص هذه ديجا حسبناها هي ناقص جوج ليكسبونونسيال زائد اجي نحسبوا الدراري هذه. اشنو هو التكامل ديال واحد؟ دلعتي هذه شنو كيساوي؟ راه هو اكس مناش من زيرو حتى لواحد. فاش نضرب هاد العجب كامل واحد في واحد راه هي واحد سنتيمتر في سنتيمتر سنتيمتر مربع. اذا اش كتساوي الدراري لا سيرفاس؟ لا سيرفاس تو سامبلومون ناقص عامل هنايا ناقص جوج ليكسبونونسيال زائد اش نحسبوا هنا الدراري؟ اذا نعوضوا اكس مره الاولى بواحد ناقص زيرو مضروبه في 1 سنتيمتر مربع. مفاهمين الدراري؟ اذا شحال كتساوي الدراري؟ اذا هي ناقص عامل ناقص جوج ليكسبونونسيال زائد واحد. دخل عليهم ناقص اشنو غتولي؟ اذا ناقص من ناقص دخل على شي قوس اشنو غتولي؟ جوج ليكسبونونسيال ناقص واحد دائما مضروبه في 1 سنتيمتر مربع. اذا حاولوا تحسبوا لي الدراري المساحه بالكالكولاتريس وشوفوا شحال خرجت. في الاخير غادي نحصلوا على 4.43 مضروب في 1 سنتيمتر مربع راه هي سنتيمتر مربع. اذا دابا وصلت لنهايه الحلقه. ما بقى لي غير نودعكم. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.